يا نهار أبيض يا جماعة، الأجواء في القاهرة ولعت نار. أروقة الاتحاد الإفريقي الكاف بتغلي، وفيه كلام كبير وتسريبات خطيرة جدا طالعة من الاجتماعات اللي شغالة دلوقتي. الموضوع مش بسيط، احنا بنتكلم عن قنبلة موقوتة جاية من غرب إفريقيا. 5 اتحادات كروية، أيوة زي ما سمعت، 5 مرة واحدة دخلوا في صدام مباشر ومسار تصعيدي وصل لحد التلويح بالانسحاب الجماعي من البطولات اللي جاية. طب إيه الحكاية؟ الكواليس بتقول إن الدول دي عاملة جبهة تضامن قوية جدا مع السنغال، وشايفين إن اللي حصل في ملف نهائي إفريقيا ظلم بين وقرارات غير منصفة بالمرة. خد عندك الأسماء اللي قلبت الطاولة: الاتحاد الموريتاني، المالي، الغيني، الجنبي، ومعاهم كمان اتحاد غينيا بيساو. لحد دلوقتي مفيش بيان رسمي طلع، لكن الاحتقان ده غير مسبوق في البيت الإفريقي. المصادر بتقول إن أزمة نهائي الكان دي كانت مجرد عود كبريت، واللي جاي صدامات سياسية رياضية ومصالح بتضرب في بعض. السؤال اللي بيطرح نفسه دلوقتي وبقوة: هل قيادة الكاف هتقدر تلهم الموضوع وتحتوي الغضب ده، ولا احنا داخلين على نفق مظلم ممكن يهدي استقرار الكرة الإفريقية كلها؟ الأيام اللي جاية دي حاسمة وحاسمة جدا.